27. بر 27 بس. هاي هكا الزهر، هكا العطرشيه، هكا الزهر. السلام العطرشية. عليكم. وعليكم السلام، مرحبا. أخويا، الله يعينك، مرحبا بكم، مرحبا بكم اخويا. اللهم صل هيا. على النبي. العطرشيه بتاع القلوان ما شاء أخويا، الله. قداش الأسوام أخويا؟ 4 دينارات، 4 دينارات العطرشيه. 4 دينارات. بثلاثه. هيا ها الحبيب قالوا العالم عليه، قال لك بثلاثه. هذا يز النوار هذا هذه. شنو اخويا؟ هذا النوار بتاع العطرشيه هذايا ما شاء الله. عندنا الزهر هاو، هاو زهر، هاي جوزوه، هاو زهر. هذه تلوج على زهر، مرحبا، هاي جاو يجاو برك. اخر النهار هذا اليوم. لا، مازال غدوه، مازال. مازال غدوه، مازال. يوم غدوه. وغدوه. اليوم وغدوه هكا ويكمل الزهر. هاي النوار، هاو النوار يحب. قد السوق نوار. 27 نوار. ورد هذا، ورد. ورد ورد. ورد بتاع القلوان، ورد العربي هذا. ورد العربي. قداش كيلو هنا عند بس؟ هذاك 12 دينار. 12 دينار، 4000، حطنا ب 4000. حتى الريحة نتاعو ما ريحه شاء الله. وفيحه وما شاء الله، تقتل ما شاء الله الورد. وسلعه مليحه. اللي يحب يقتل الزهر العطرشيه، مرحبا به، مرحبا بكم السكوليكيه. وين نلقاوه اخويا هذا؟ هذا موجود في الرحبه، الرحبه بلاد العربي سوسه. عمر، خذ على ورد 27، 27 ورد. وينك انت؟ انت مرة. الورد على 27. والورد 27، 27 الورد هنا ما شاء الله. وريهم، نجي وريهم هنا، هذا الورد 27 دينار. بالله عطاه تربيه عمر. مرحبا بكم الناس الكل، كي مرحبا. اسمعوا، نقول لكم حاجة بربي، راهم الفيديوهات التوعوية هذه راهو احنا الغاية منها يا بشر يا انسان امشي اخدم على روحك، راهي خدمة النهار ما فيها عار. اخدم ما تمدش يدك للعباد، اخدم وحسب البطال. هذه الغاية من البرامج التوعوية نتاعنا هذه. تجب تبيع الورد العطرشيه، تبيع الزهر، تبيع البقوليات، تبيع المعدنوس، تسلق الحمص، اي حاجة هي خدمه، المهم اخدم على روحك. السلام عليكم، يعطيكم الصحة الناس الكل.